السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم دنان نيوز. الحمد لله، وهذا خير وفضل من عند الله سبحانه وتعالى اللي ديما كياخذ لنا الحق، وديما كنشوفوا العدالة الالهية بمعنى الكلمه، ماشي ديك العدالة الالهية اللي تيقولوا الكراغله والبعره. لا، حنا كنقولوا حنا راه دولة ملكية كيسيرها امير المؤمنين الله يطول عمره. هادي البارح البلاصة اللي كانوا كيحتفلوا هازين، مهم هنا كيحتفلوا فرحانين بالكاس، وهذه هي البلاصة اللي احتفلوا فيها في السنغال. هذا الشيء راه البارح في السنغال، يعني اليوم الصباح، يعني اليوم بهذا النهار، اليوم الصباح، يعني العافية شعلات، وهي بدات بالليل وبقات شاده حتى بالنهار، حيت عافية شعلت ديال بصح. لا اله الا الله، القدرة الالهية والحكمة ديال الله. ديتو كاس الصحة وديتو شديتو خوتنا تمايا ودرتو معنا ال chauffage، وما نقدروش نريسكيو بشي خونا مغربي ولا اختنا مغربية يلعبوا شي كاس، ولكن باتت عندكم ما صبحت وليدي. يلا فرحوا، اللهم لا شماته. ولكن ها شوف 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 العافية جديد، راه عافية، راه هاد اللي صور مازال غيبانوا فيديوهات ان شاء الله، مازال غيبانوا فيديوهات، هذا حصري، يعني راه غيبانوا فيديوهات وتشوفوا العافية ويعني والحجم ديال العافية اللي شعلت فيهم. وفين هو السبب؟ راه شو البنية، شو اللي باغيين، شو اللي داو الكاس، شو كيعيشين وشو كيلابسين وشو البنية، شو الارض اللي عندهم التراب وعايشين، لا الادغال. معليش، الحمد لله، خيرها في غيرها، ماشي مشكل. ها كتشوفوا في هاد البلاصة اللي كانوا كيحتفلوا فيها، في نفس البلاصة. شوف العافية منين جات العافية، الله اعلم، لا يعلم الغيب الا الله سبحانه وتعالى، ونعم بالله الحكمة ديال الله. شو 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 الحجم، شو الحجم. مازال غيبانوا فيديوهات وغيطلعوا فيديوهات، هذا راه حيت فيديو الله الاول حصري، يعني هاد اللي صور ما بينش، ما شدش لينا الحجم كامل، ولكن راه كتشوفوا راه هادشي راه انت هذا من جهة، وداك العافية اللي كنا نشوفو حنا راه في جهة اخرى. يلا كتفرح، هذه هي البلاصة اللي فرحوا فيها والكاس والناس وفرحوا، عايشين العذاب كياكلوا الحيوانات المفترسة، عايشين الادغال وتا هما شمتو زعما راه داروا انجاز. يا الله سبحانه وتعالى، الله خلقنا، حتى الله خلقنا وخلانا في الدنيا كلوا بعضياتكم، راه لكل حق حقه. خديتو الكاس صحة، خديتو الكاس لويتونا ليلي، ما كاينش مشكل، ولكن الله عطاكم على قد فعلكم. يا الله لقى هذا غير عرفتي هاد العافية الاخوان ماتوا فيها بزاف ديال الناس، ماتوا بزاف ديال الناس. حنا اذكروا امواتكم بالخير، حنا نقولوا الله يرحمهم، هذوك اللي ماتوا صافي مشاو من الدنيا الله يرحمهم، وهذو اللي باقيين في الدنيا المهم راه ماتوا بزاف ديال الناس، لدرجة ما كاينه حتى حاله في هاد الفيديوهات وهاد الشيء اللي توصلت به، ما كاينه حتى شي حاله اللي مشات سميتو المستشفى، يعني ما كاينه حالات الموت، حالات الموت، حالات الموت. وهذا الشيء غادي تشوفوه في فيديوهات مازال غادي ان شاء الله يلا فرحوا بالكاس، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وماشي هما ان شاء الله هذا الفيديو هذا ها هو الفيديو اللي جاي ان شاء الله، غنوريكم واحد باش تعرفوا، باش ناكد لكم. شوفوا داكشي دار فيه كلشي البارح بالليل واليوم في الصباح، هادشي اللي وقع، يعني الله ما يعني باتت عندنا وصبحت عندهم. علاش هما حنا عادي رانا وصلنا لل finale. شو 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 الحجم، شو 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 هذه البلاصة الاولى اللي كانوا يطفيو فيها هي هذه، شوفوا. اما البلاصة اللي كانت شاعله فيها العافية هي اللي راه من التحت، هذه هي اللي الفوق، هذه الجزائر. هاهي من الصفحة ديال النهار، قناة رسمية. شوفوا الفيضانات البارح، شوفوا الفيضانات البارح واليوم الصباح. شوف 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 هذه هي البلاصة اللي كانوا تا هما شي وحدين فرحانين وديزين وجايين جهة الحدود، ربحوا السنغال، المراركه، كتشوفوا ما وصلتوش حتى للثمون. يلا ها لقاو، يلا شوفوا المغاربة القدرة الالهية. والحكمة الالهيه، وان الله يمهل ولا يهمل. هاد الناس حنا نيتنا حسنه، رحبنا بهم، وكلناهم، شربناهم، شافوا احسن لوطيلات، البنية التحتيه، افريقيا. شو العذاب، يعني افريقيا وكاس افريقيا درنا ليه الشان. شو العذاب، شوفوا العذاب، والو ما كاينش شي واحد خارج ولا يمشي. ما كاين دابا حاليا في هاد المناطق ما كاين حتى شي طابور، ما كاينش شي طابور على شي سي حليب ولا شي عداس ولا والو، ما كاينش شي صافي. شوف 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 العذاب، يا شتي وهاد البلاصة تا هما فين فرحوا، تا هما واحد خرجوا. oui انا بقى فيها واحد كنشوفو كيشطح ولابس الصنداله مقطع فيها طاير من النص، ما هو كيشوف كرشو. انا وصلنا لل finale، نتوما شنو؟ لا شنو نتوما؟ المهم احسن قرار خداتو الدولة وتعليمات سيدنا الله ينصر. حنا الدولة كلها كتمشي بتعليمات سيدنا الله ينصر، الله يطول عمره والله يشافيه لينا، والله يجعل الخير والبركة في مولاي الحسن الثالث ان شاء الله، والله يخلي لنا والاسرة العلوية كلشي. وتحية للمغرب، المغاربة والله الا بانت ليا. شوف شوف شوف، تحية للمغاربة وتحية من كلشي. عاش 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 الملك والصحراء مغربية. هذا في 2009 الماتش، والجزائريين والمصريين، ها انتم شوش دايرين انتم؟ ماتش ما بين الجزائر ومصر في 2009. شو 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 الكانيبال، شو تربيه بيوت الرذيلة، شو على كورة، فين هي الروح الرياضي؟ ونخليكم مع هذا السيد. يعني بزاف ديال الناس، يعني عندهم الكلمة ديالهم الوزن، وفي الدول يعني اللي عندها الوزن، في امريكا، في امريكا، في اوروبا، يعني في اسيا. يعني سمعنا ناس خرجوا واش قالوا على المغرب، واش قالوا على الدول المعادية، يعني وهضروا على الماتش. نخليكم مع هذا السيد هذا، المهم ما تعرفوش شكون. المهم نخليكم مع هذا السيد هذا باش ما نطولش في هذه، يعني نخليكم مع هذا السيد وتصنتوا ليه مزيان الاخوان. تحياتي. المغرب جزيرة لا ترى، ولكن انظري الى الخريطة المغرب وسترين ان المغرب جزيرة، ويجب ان نستخرج من ذلك كل النتائج. قدرنا هو اننا جزيرة، ويجب ان نتصرف كسكان جزيرة. نعم. شكرا لك سي عبد الله العروي على هذا الحوار. جزيرة مطوقه. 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 بالبحرين ام بماذا؟ جزيرة مطوقه، هذا يعني انا لا استطيع ان اتنكر لما كتبت. او بمشاكل، المشاكل او يلا طيب.